صباح النور. وانا خرجت من دوار الرياح البحرية. فاش هذا في السوق. لا عندهم البنان في العصير هذا. ديباني بحال شوية الخبز وزيت العود. خصهم عليه واحد الراجل هنا. والو ما كاينش فين تفطر. وعيط لك السيد قلت ليه شي فطور، قال لي اجي. وليتي غادي بودباب الله انا من شحال هادي مشيت لدابا. الو قال لي راه ما كاين والو، ما خدامين هنا وقيلا. قال لي ادخل داخل وخذ البنان، راه واحد البنينات. يا سلام طيبة. ثلاثة البنانات ناضيين. تحنوشون. هنا فين كاين فلوس المناصة فلالس. هذيك البلاكة في l'autoroute كتبان ليا بوسلهام 37 كيلومتر، والعريش وقيلا 78. هاد البنيات خوهم غادي للمدرسة. بيضاوي. اه شي المغرب راه تقدر فيه بلا والو، ولكن صعيبة ماشي ساهل. ها؟ عندي المدرسة لحظة. شي طريحة هنا خفيفة ونكملو الطريق ان شاء الله. من بعد هنا هاد الغويبة الصغيرة هادي زوينة، ارتاحيت فيها شوية. غادي نكمل هنا لشي قهوة وبالسلام 100% نوصل ليه حتى الغدا، حيت ما كنديرش stop الا وقلت لي شي واحد هزني وصافي. اصلا هاد الرحلة هادي كاملة من كازا حتى لهنا، يلا كان وقف عليه واحد الدري بالموطور وصلني السي الطيب، و كان وقف عليه واحد السيد بكرويله، انا اللي قلت عليه مول الكرويله، انا قلت عليه وهو هزني معاه صافي. هادشي اللي ركبتو، ما هادشي الاخر كامل درتو على رجلي. باقي لبوسلهام شي 30 كيلومتر تقريبا ولا اكثر بشوية ونوصلو ليه. واحد اخرى. هاد الطريق هادي لقيتي خاوي في ال Maps، ما فيها والو، وبان لي واحد الدرب هنا كاين فين كاين هاد الشجرة هذا، غادي ندوزو من تحت السكة بواحد النفق راه ولا الدرب سميتو بورما. غنشوفو بورما كيفاش داير. هادشي في حي بورما ولا الدوار هذا بورما هنا. هادشي بنين هادشي، يا سلام كيعجبني، يعني عندي الزهر ما فيش البزار. راه كيجيو عندنا في الشافعة ديال ال touristes ديال هاد الراجل هذا في هاد الكرويله هزني مع شي 2 كيلومتر وشي حاجة، كمل من هنايا. هذا دوار الغرابات فين ساكن هو. الصور ما كنبغيش نشد البوجه. عادي يا صاحبي، وانا ديرني دابا انا عشيرك الخاوه ديالي. اسمع هو عبد العالي خويا تلاقى معايا مسكين و خير سابق، بلا ما نقول لكم خير سابق. توري العشرين والله داكشي دابا كلشي غيدوز عندك الهياك الترون ديال الدراري والو يبقى عندي. ان شاء الله غيكون خير ولا حاجة. ندخلوا ندير شي تصاويره في البنان، فهمتي؟ انا ماشي مشكل يبان وجهي اصاحبي، انا ما كرهتش نكثر العائلات كبار العائلة، فهمت؟ حنا ولاد اليوم هاد الدري صاحبي، حنا ولاد اليوم. شوف هذا يبقى في المش. عبد العالي دريويش الله يعمر. هذا بريري كان ناس فيها الصباح ونوض نكمل الطريق ديالي. الله ليلة رائعة. عشان البلاصة هادي الجمال.